السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة تكنولوجيا الإلكترونيات الحديثة. معكم المهندس هادي. زي ما انتم شايفين كده معانا دايرة جديدة، دايرة جميلة جدا، دايرة عجيبة لرفع الفولت. مش بس كده، لا ده كمان سعرها رخيص جدا، يعني سعرها 40 جنيه، يعني تقدر تشتريها بمنتهى البساطة، وكمان ممكن توصلك لغاية البيت. زي ما انتم شايفين كده هنبدأ نشرح الدايرة مع بعض، واحنا بنشرح الدايرة هقول لكم كل شيء عنها. دي المداخل والمخارج بتاعت الدايرة، ده الانبوت بتاع دخول الدايرة. اقدر اديله من هنا 3.7 فولت، وادرج الفولت زي ما انا عايز من الطرف التاني. انا عندي في انبوت وفي اوتبوت، اوتبوت اللي هو الخروج، وانبوت اللي هو الدخول. هنبدأ بقى نوصل الدايرة ونوصل الاسلاك عشان نبدأ نشغل الدايرة بتاعتنا ونجربها ونشوف كفاءتها ومدى قوتها والاداء بتاعها. هنوصل الاطراف بتاعتنا السلك، طبعا في الانبوت في الدخول الموجب والسالب، ده في المدخل الانبوت. هنقلب الدايرة ونوصل برضو طرفين تانيين هنستعملهم في الخروج الكهرباء من الدايرة. هنوصل برضو سلكتين موجب وسالب، يبقى انا كده عندي سلكتين دخول وسلكتين خروج. تمام، انا كده وصلت الاسلاك بتاعتي. طبعا انا اقدر اشغل الدايرة دي على حجر بطارية 3.7 فولت، واقدر اخد منها بقى فولت زي ما انا عايز. عايزكم شايفين هنا الدخول، هركب البطارية هنا بالدخول، وهاخد الخارج من الناحية التانية. انا كده وصلت القاعدة اللي هركب فيها البطارية، ودي البطارية اللي هنستخدمها. البطارية دي 3.7 فولت ليثيوم ايون، ورقمها 18650 1200 ملي امبير، 3.7 فولت. هنبدأ بقى نقيس البطارية على الافوميتر عشان نشوف كام فولت في البطارية. نجيب الافوميتر نقيس البطارية قبل ما نشغلها عشان نشوف فيها كام فولت. طبعا البطارية مشحونة فيها 4 فولت بالظبط، انا كده البطارية بتاعتي مشحونة 4 فولت. ابدأ اركب البطارية علشان اقيس فرق الجهد اثناء السحب. اجيب الافوميتر بتاعي. اول حاجة هنعملها ان احنا هنقيس البطارية وهي راكبة على الدايرة. ليه؟ علشان نشوف الدايرة سحبت كام فولت من البطارية. يعني البطارية دلوقتي مشغلة الدايرة دلوقتي 3.9 فولت، اذا في 1 فولت فرق في السحب. هنبدأ بقى نوصل الدايرة بالافوميتر علشان نشوف الخرج كام فولت. نوصل الاطراف بالافوميتر. كده عندي 3.7 فولت، 3.8 فولت الخارج. هنبدأ ندرج على مفتاح البوت عشان نرفع الفولت بالتدريج. زي ما انتم شايفين ابتدى الفولت يترفع بالتدريج واحدة واحدة. كده 7.2 فولت. هبدأ ارفع تاني عشان اشوف هتوصل لكام. 9 10 11 فولت 12 فولت. اقدر اشغل الاجهزة اللي على 12 فولت. 13 14 15 16 17 فولت 18 فولت 19 20 فولت 21 فولت 22 فولت 23 فولت 24 25. مفتاح البوت اللي انا شغال عليه ده مفتاح دقيق جدا. 29 30 ولسه 31 فولت. كهرباء قوية فعلا، ممكن لو انت شغلت اجهزة على 36 فولت ممكن تتحرق لو هي بتشتغل على اقل من كده. 39 فولت 40 فولت 41 فولت 42 فولت 43 45 46 47 فولت ونص. احنا وصلنا كده ل 47 فولت ونص. 3.7 فولت قدرت اطلع 47 فولت ونص. وال 47 فولت ونص يعني مش عايز اقول لكم الكهرباء فعلا قوية، فعلا ليها امبير.
كده انا هبدأ ادرج بانزل بالفولتية بتاعتي واحدة واحدة. طبعا انا بوريكم مدى وصول الدايرة بحجر واحد 3.7 فولت. طبعا احنا لو وصلنا حجرين، يعني لو اديناها اكتر من 3.7 فولت ممكن توصل معانا ل 60 فولت وال 70 فولت كمان. بس احنا بنجرب تجربتنا على حجر بسيط اللي هو 3.7 فولت علشان نشوف مدى الكفاءة. طبعا ده مش كفاية، انا لازم اجرب الدايرة بتاعتي كمان على احمال عشان اشوف مدى قدرة الدايرة ومدى قوتها في التشغيل. الحاجة اللي انا ناوي اشغل بيها الدايرة بتاعتي، انا اول استعمل الدايرة في تشغيلها. بس قبل ما نعمل كده ونوصل لده هنقيسها الاول على الفولتميتر الديجيتال. ده وحدة قياس فولتميتر ديجيتال، وحدة قياس فولت بس. الوحدة ديت بتشتغل لغاية 30 فولت، اقصى حمل ليها هي 30 فولت، ما اقدرش احمل عليها اكتر من 30 فولت، بس بتشتغل من 4.5 فولت لغاية 30 فولت. بس الحلو في الفولتميتر ده انه دقيق جدا في قياس الفولت، وبيظهر لي القياس دوت على الشاشة بتاعته اللي هي 7 سيجنال اللي هي الليد. وطبعا الفولتميتر ده بيبدأ يشتغل من 4.5 فولت. فنبدأ ندرج الفولت عشان نعلي الكهرباء. كده وصلنا ل4 فولت 5. هو كده دلوقتي ابتدى يقيس الفولت بتاعي اللي انا بدرج عليه بالمفتاح الفولت. طبعا وحدة القياس دي زي ما انا قلت لكم انها دقيقة جدا في قياس الفولت، بس انا مش هقدر ادخل عليها كهرباء اكتر من 30 فولت. انا هوصل لغاية 30 فولت واقف، مش هزود اكتر من كده عشان ما تتحرقش، لان فعلا ممكن الدايرة دي تحرق الفولتميتر، تحرقه فعليا. احنا كده وصلنا ل 18 19 22 23 25 26 27. زي ما قلت لكم 30 فولت هعمل ستوب. انا كده واقف على 30 فولت، ما اقدرش ازود عن كده، هبدا انقص تاني عن 30 فولت. لو زودت عن 30 فولت يبقى خلاص عليه العوض في الفولتميتر. طبعا في فولتميتر تاني اللي هو ديجيتال فولتميتر برضو، اللي هو بيقيس الفولت والامبير. ده بيشتغل لغايه 100 فولت، ده حاجه تانية، بس ده بيشتغل لغايه 30 فولت. هنبدا كده، احنا خلاص قسنا بالفولتميتر. هنبدا بقى نحط احمال. هنبدا نجيب موتور ده بيشتغل على 12 فولت عشان نجربه ونشوف حمل الدايره. الموتور ده فعلا بيشتغل على 12 فولت، والموتور ده بتاع متقاب، بتاع دوائر الكترونيه، وموتور قوي جدا، وبخرم بيه الدوائر الالكترونيه. فهنجرب بيه على وحدة رفع الفولت، هنشوف مدى كفاءته في تشغيل وحدة رفع الفولت. طبعا ده بيشتغل على 12 فولت اقل حاجة، 12 فولت. زي ما انتم شايفين انا وصلته. هبدأ بقى كده اجرب وادرج الفولت بالتدريج واحدة واحدة، وهسيب لكم تسمعوا صوت الموتور عشان تعرفوا السرعات بتاعته وهو شغال. طبعا انا ما اقدرش ازود اكتر من كده، لان لو زودت اكتر من كده ممكن تحصل مشكلة. لكن انا هبدأ انزل الفولت تاني بالتدريج. وزي ما انتم شايفين هو بيتحكم في الموتور بكفاءة عالية جدا، مشغل الموتور كويس جدا. معنى كده ان الدايرة دي فعلا جميلة جدا وقوية جدا. وزي ما قلت لكم ان الدايرة دي رخيصة جدا، يعني ثمنها 40 جنيه، يعني يعتبر حاجة بسيطة خالص. هنبدأ نجيب لمبة ليد 12 فولت عشان نجربها. زي ما انا قلت لكم ان انا هجرب على كذا حاجة علشان اشوف الاحمال. طبعا اللمبة الليد دي ملهاش حمل، ولكن انا بجرب برضه عشان اشوف مدى كفاءة اللمبة. دي لمبة ليد خضراء 12 فولت. هنبدأ نزود عليها كده واحدة واحدة تدريج. زي ما انتم شايفين انا بتحكم في حتى قوة الاضاءة.
يعني مش بس ان انا بتحكم في تشغيل اللمبة، لا ده انا كمان بتحكم في قوة الاضاءة. انا ممكن اشيل مفتاح البوت ده واركب مفتاح تاني بولشميتر 10 كيلو العادي، واركبها في علبة واخلي المفتاح ده يعلي لي ويوطي لي الفولت زي ما انا عايز. يعني ممكن اعملها في مشروع صغير واستفيد منها في تجربة حاجات كتير. بس لازم احط شاشة ديجيتال رقمية اللي هي فولتميتر قياس، علشان خاطر اقدر اعرف الفولت اللي خارج قد ايه، علشان ما تحرقليش الاجهزة اللي انا بشتغل عليها. هجيب بقى مجموعة لمبات كتير، حوالي 32 لمبة او اكتر، ونجرب عليهم برضو الحمل بتاع التشغيل. طبعا دي لمبات كلها 12 فولت. انا كل ده بحاول اعمل لكم تجربة عشان تشوفوا مدى كفاءة الدايرة. طبعا انا شغال على حجر بسيط اللي هو 3.7 فولت وحجر واحد. يعني انا ممكن احط حجرين توازي وهتديني امبير اعلى من كده بكتير، وهتشغل حاجات جامدة جدا ما تتخيلوش. الجميل ان انا ممكن اشغل كمان اظبطها على 12 فولت واشغل بيها راوتر. يعني ممكن اشغل الراوتر بتاعي لو انا في اي حتة، ممكن اشغل الراوتر بتاعي ويشتغل كويس جدا. وممكن اشغل حاجات كتير جدا، بس على حسب البطارية اللي انت بتحطها. وطبعا مواصفات الدايرة بكل تفاصيلها هتلاقوها في صندوق الوصف. انا كنت حابة انزلها لكم في صندوق الوصف، وكمان رابط الشراء لو انت عايز تشتري من على سوق دوت كوم. هي موجودة على سوق دوت كوم فعليا ب40 جنيه، وممكن تشتريها من بره سوق دوت كوم ارخص من كده لو انت عندك محلات قطع الغيار متوفرة حوالين منك. دلوقتي هبدأ اجرب اللمبات. زي ما انتم شايفين كده مشغلة مجموعة اللمبات على 12 فولت، وانا بدرج الفولت وبتحكم في اضاءة اللمبات زي ما انا عايز. وبس طبعا ما اقدرش ازود اكتر من كده عشان برضو اللمبات ما تتحرقش. وزي ما شايفين اضاءة قوية جدا، بس هي الاضاءة ضاربة في الكاميرا عشان كده باينة انها اضاءة خافتة شوية، لكن هي فعلا اضاءة قوية جدا جدا جدا. ولو انا حطيت ايدي كده وضللت شوية هتلاقوا الاضاءة بتاعتها تظهر. هنبدأ بقى نفك كده الدايرة بتاعت اللمبات. احنا كده وصلنا لاخر حاجة. يا ريت اللي بيتفرج علينا او متابعنا ومش مشترك في القناة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس على وضع الاول علشان يوصلوا كل الفيديوهات الجديدة. واخيرا لو عجبك الفيديو اديني لايك، ولو عندك اي استفسار اكتب لي في التعليقات وانا برد عليك. انا بسعد جدا لما تكتب لي في التعليقات، انا برد عليك فورا. شكرا ليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الى اللقاء في فيديو اخر. تحياتي للجميع.